اللي بات له الشوط الثاني قلبت الامور. كنا نقولوا انه ليكانس يعرف يقرا الشوط الثاني، الان ليكانس ربما يعرف يقرا الشوط الاول ولا واش؟ والله شوف، الملاحظة الاولى انا اللي تلفت الانظار، يعني عندما شفنا المباراة ككلها، ما نهضروش على الشوط الاول، هو ان اليوم المدرب ليكانس، نقولها بكل صراحه، اظهر الحدود تاعو. مصطفى، كنت نقول لك هنا في البلاطو هذا، انا انتقدت روراوا، ماشي روراوا، ليكنس. انت قلت لي نعطيو له الفرصه، قلت لكم يا ودي باين باين باين، هذا كيوكيو نتحمل المسؤولية تاعها. معليش، هي انا قلت لك عندما باش تقيم، يعني نروحوا للمنطق، باش تقيم قلت لك تسنى بعد المباراه. لا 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 لا، c'était prévisible. نعم، تفضل مصطفى كويسي ساعتين. والله نهضروا الحقيقة للشعب. اسمع، كاينه كارثة في كره القدم الجزائرية والمسؤول الاول اليوم روراوا. لا لا، بالك واش نديروا؟ لازم اليوم نديروا grande mobilisation. هذا السيد هذا لازم ي demander les excuses للشعب الجزائري. علاش مصطفى كويسي؟ خليني نبدا، خليني ساعطيك مصطفى. ça dépasse le technique. ساعطيك. dépasse. لا لا، ساعطيك مصطفى كويسي حول هذه النقطة. ساعطيك مصطفى كويسي، ساعطيك مصطفى كويسي. مصطفى كويسي، حول هذه النقطة، كيف كان محمد روراوة من قبل؟ كان يقولوا انه اهلهم للمونديال، اهل اثنين، مصر تحسدك، تونس تحسدك، والان تقول بهذا الكلام. شكون قالها؟ شكون قالها؟ هذوك اللي الحاشية تاعو اللي كانت تقول هكذا، هذوك اللي عندهم des intérêts. اش تقول لي روراوة اهل الفريق الوطني في 2009؟ راكم تسبوا في الشعب، الشعب الجزائري اللي راح الام درمان هو اللي اهلنا. تقول لي سيدي موسى، سيدي موسى هو في l'interview يا اخي تاعكم مع ياسين عشري قال له بليك الرئيس الجمهورية اللي عطانا سيدي موسى، الرئيس الجمهورية دار un conseil des ministres spécial football، عطالو كامل كامل. يعني حاجة مليحه، واش عطالو؟ عطاو له الامكانيات المالية ضخمه، عطاو له شركة تاع الهاتف النقال، عطاو له des sommes astronomiques، ويقول لك عندنا l'autonomie financière. ما عندكش l'autonomie financière، ما تكذبش على الشعب. الدولة الجزائرية اللي عطاتك دراهم، وحبوا يفرحوا الشعب peut-être، باش ما نقولش يرقدوا الشعب يا سيدي، يفرحوا الشعب. Promet لهم t'organiser la CAN 2017، خيبت الظن تاعهم، ومن بعد درك رحت la CAN تاع 2017. ماشي مهزله هذه؟ كارثه. نعاود نرجع. هذه كارثه. نعاود نرجع لك حتى تعطي.